شنو هاي؟ ظلال بعد جمال. تردين كريستال، تردين ناشف، بي بعد جمال. احمر خد، احمر شفا، دهني، كل الالوان بعد جمال. الثالثة اضاءة، بس مو اضاءة، ضيم اسود. منين افتحها؟ عليش الله انفتحي قبل لا الفيديو يخلص. بعد شلون قومها وظفري، قامت بظفري. هاي صارت ضحايا حرب، بعد ما تنباع لو احلفها مدري بيمن. الاضاءة مالتها خربت. احمر خد، هم كل الالوان. هاي ضحايا الحرب، لو نزل من سعرها 100,000 بعد ما يشترونها. وهذا ال contour مالتها، وهذا شكلها، وسعرها بيش؟ يلا فضنا بيش السعر؟ 22، 22. خليها tester، ليش اشيلها؟ ليش خاف انه اروح ابيعها بالغلط. انا عنواني بغداد، الحرية الثانية، قرب البريده وقرب العيادة الشعبية. اسم المحل كوزمتك دانيال. توصيل بغداد 4 ومحافظات 5.